Hello guys, welcome to our YouTube channel Mashal Family Vlogs. My name is Jane. My name is يزيد. واليوم راح نحكي عن الإجراءات لازم تعملها أول ما توصل على كندا. حكينا الفيديو الماضي عن الشغلات لازم تجهزها عشان تسافر. هاي المرة عن الإجراءات المطلوب منك عشان تدخل كندا. So let's start. So for today's video, we will talk about quarantine plan. Okay. خلينا نتكلم عن خطة الحجر الصحي. لازم انت تحضر ورقة وتكتب فيها خطتك للحجر الصحي في كندا لمدة 14 يوم، وهي مهمة جدا لأنه موظف الهجرة في كندا راح يطلبك هاي الخطة وراح يسألك انت كيف راح تعيش أول 14 يوم في كندا. فانت لازم تحضر الورقة وتحضر فيها البلان وتحضر له كل المعلومات المطلوبة. انت وين راح تسكن، كيف راح تطلب أغراضك في كندا، كيف راح تطبخ، كيف راح تاكل، كيف راح تأمن أدويتك، وين راح تسكن، شو معلوماتك الشخصية، وراح تعطيه إياها على شكل ورقة عشان يقرأها. مثل هاي الورقة تكتب عليها معلوماتك الشخصية وبتكتب عليها عنوان سكنك، تكتب عليها انه انت كيف راح تاكل، كيف راح تشرب، كيف راح تجيب ادويتك، كيف راح تأمن نفسك في كندا. موظف الهجرة راح يسألك انت وين مستأجر. لازم تكون انت متأكد انه الشقة اللي انت مستأجرها او الغرفة اللي انت مستأجرها لازم يكون لك دائما حمام معزول، لازم يكون لك مطبخ معزول عن الثانيين عشان تقدر تطبخ فيه وتحضر اكلك. وهاي شغلات مهمة جدا لموظف الهجرة عشان تثبت له انه انت راح تتبع رولز اللي هي من الحكومة الكندية، ولازم تكون متأكد ان انت معزول عن الناس الثانية الموجودة معك في البيت. اذا انت مستأجر عند عيلة تمام، هم ما بيحبوا هذا الاشي، لازم تكون انت ساكن لحالك او تحاول تاخذ بيسمنت واحد في البيوت عشان تكون انت معزول تماما ولك مدخلك الخاص ولك حمامك الخاص ومطبخك الخاص. فهاي ورقة راح يسألك عنها موظف الهجرة، راح يحكي لك هل في عندك خطة انت متبعها عشان تعيش اول 14 يوم تحت الحجر الصحي. بالنسبة لموضوع الاكل، طبعا انا بحكي عن تجربتي الشخصية. الموضوع مش سهل لانه هون في كندا عندهم نظام انه كل شيء بيكون عن طريق كريدت كارد، ما في شيء كاش، ما حدا بيقبل منك كاش، بالذات بالظروف بمر فيها العالم كله حاليا هو موضوع الكوفيد. لازم انت يكون معك كريدت كارد. الحل المناسب انك انت تشوف اي معارف لك هون في كندا، يدي لك اي معارف لك اي اصدقاء انه هم يشتروا لك اغراضك ويجيبوا لك اياها على البيت، يحطوا لك اياها على باب البيت. او الحل الثاني انك تستخدم بطاقاتهم مؤقتا، انك انت تقدر تطلب اكلك اغراضك من السوبر ماركت، ادويه اذا احتجت لها، وبعدين تدفع لهم. انا هذا هسه مسويه. لنا بعض الاصدقاء هون استخدمنا الكريدت كارد تاعتهم، طلبنا اغراضنا عشان نطبخ في البيت ونسلك امورنا لغايه ما تخلص ال 14 يوم. Since Yazid already explained regarding quarantine plan and what's in the quarantine plan, now we will discuss about the ArriveCon, which is one of the important things that they will ask from you when you arrive in Canada, from the border officer to the immigration officer. In your mobile, you have to download it from your Apple Store or Android Store, and then ArriveCon application. From the ArriveCon application, you have to know where are you going to travel, through what, land or air. Okay, since we are traveling through air by a plane, we have to click that one, and we have to fill up personal informations like the airport that you are going, the terminal, the airline, and the flight number. Also, you have to include your passport details and the one accompanying you or the one with you, also their details. After that, you will proceed to the self-assessment forms. They will ask if you have any symptoms of fever, cough, or anything, and then you will proceed until you finish the last self-assessment. And then in the end, they will give you a code which you have to save, and they will send it to you also in your email. This is very important. And this is the code that we're saying to you. This is the one that they're asking you. They're asking from you. You will show it only to them, and then okay, they will not go through detailed in the ArriveCon. The next thing is the daily check-in. The daily check-in, since we are also going to another province, there's another check-in, one from ArriveCon and one from the province that you're going. ArriveCon, they will send you an email or they will notify you in the ArriveCon if you have to check in already. And for the province, once you arrive to that province, like for us Nova Scotia, there's a separate check-in for that. They will send it to your email, so you have to also fill that one up and answer, and that's it. So they will send this to you daily until you finish your 14-day quarantine. Next topic, Yazid will discuss about the new rules on February 2022 that will be imposed newly arriving people in Canada. بالنسبة لخطة القوانين الجديدة في كندا للحجر الصحي، أنا تكلمت عنها بالفيديو الماضي، وراح أخلي لكم لينك للفيديو الماضي بالديسكريبشن أو بصندوق الوصف عشان تتفرجوا عليه وتشوفوا مغامرتنا أثناء السفر إلى كندا. خطة الحجر الصحي الجديدة أو القانون الجديد اللي أعلن عنه رئيس الوزراء الكندي اللي هو في موقع
IRCC اللي هو راح يكون خطة حجر 14 يوم. بس الفرق الموجود هون انه المسافر راح يتحمل تكاليف الحجر الصحي، والحجر الصحي ما راح يكون في بيت، اجباري. اول اشي اذا انت بدك تيجي على كندا اجباري انك تنزل في واحد من 4 فنادق بس، تورنتو، مونتريال، فانكوفر وكالجاري. لما تنزل على واحدة من هدول المطارات راح يتسوى لك فحص كوفيد PCR في المطار، وبعدين راح تروح على واحد من الفنادق المعتمدة من الحكومة الكندية. راح تقعد في الفندق 3 أيام لغاية ما تطلع نتيجة PCR. بعدها بتحدد إذا النتيجة سلبية راح تروح على بيتك إذا أنت أصلا مقيم في كندا. إذا أنت جاي مهاجر جديد على كندا أو جاي فيزا زيارة أو جاي كطالب راح تروح على البيت اللي أنت مستأجره لغاية ما تكمل خطة 14 يوم. أما في حال إنه طلعت نتيجة إيجابية فأنت مجبور تضلك بالفندق 14 يوم، راح تتحمل كامل تكاليف الإقامة اللي هي حسب موقع IRCC اللي هي $2000 كندي. Now we will summarize all the things that we explained to you from quarantine plan, okay? From the ArriveCan application, the code that they need from you, and the daily check-in that you have to do. It's your responsibility, by the way. Yes, you should reply to them always, and they are very strict in that. Yes, that's true. And also, by the way, they are calling you randomly any time of the day. Since we don't have our own mobile number, so our landlord is the one who's taking the calls from the immigration, and they understood that one. So I hope you will find your nice landlords too. And the last, the Yazzie discussed about the new mandatory changes on February 22, 2021. So they will impose that to all the people who's coming to Canada. بتمنى انه فيديو اليوم كان مفيد لكم وعجبكم، وراح نتناقش باشياء ثانيه بالنسبه بالذات للمهاجرين الجدد الجايين على كندا. اذا في عندكم اي سؤال او اي استفسار حطوا لنا اياه بالاسئله وان شاء الله حنجاوبكم اياه على طول وراح نرد عليكم في اسرع وقت ممكن. Till the next video, stay safe. Take care. Peace. طيب يا جماعة قررنا نطلع شوي لأنه الواحد مل جدا من العزل، صرنا أسبوع تقريبا، فقلنا خلينا نطلع شوي نغير جو. بس هاي زي ما انتم شايفين طبعا المدينة هادية على الآخر، فقلنا نطلع نغير الجو بس. ها انجوي. يا اخوان صدقوني ملل مش طبيعي. انت قاعد بس بغرفه تقريبا صرنا اسبوع. طبعا هون مسموح تطلع بس على باب البيت او على البلكونه اذا عندك بلكونه بالبيت، غير هيك ممنوع يعني. طبعا الجو برد -4 تقريبا. احكوا لنا يا اخوان شو حابين نسوي لكم فيديو في الفيديوهات الجايه، شو في عندكم افكار حطوا لنا اياها في الكومنت تحت. لا تنسونا من اللايك والشير والسبسكرايب. نراكم على خير. سلام.